هذا دعاء خاص للمرحومة صبحية سعود جبارين رحمها الله وأسكنها فسيح جناتك. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بماء وثلج وبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها وقها فتنة القبر وعذاب النار. اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها للإسلام وأنت قبضت روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها. جئنا شفعاء فاغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم آلسها في وحدتها وفي وحشتها وفي غربتها. اللهم أنزلها منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم أنزلها منازل الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.